السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا في البداية تاع الفيديو غادي نوجد معكم واحد الطناب اللي كيجي لذيذ بزاف وكيجي بكمية اللي هي تبارك الله مزيانه، واهم من هذا الشيء صحي 100%. دابا ان شاء الله غادي ندوز باش غنوريكم الطريقة اللي درت بها الضناب. هنا عندي الليمون غادي نعصرو. المهم البنات ضروري انكم تسلقوا واحد جوج ديال الخيزويات مع واحد البطاطا وحده وتخليهم حتى يبردوا، يعني خلاص ديروهم في الصباح سلقوهم وفي العشية طحنوا العصير ديالكم عادي، غير ما تحاولوا داك الماء يبقى، يعني ما تخويوش داك الماء ديالهم. ها نتوما كما وريتكم، ها هما جوج خيزويات اللي سلقت مع بطاطا وحده حتى بردوا، ها هو الماء ديالهم بقى فيهم صافي. ودابا غندوز باش غادي نعصر كلشي، غنزيد له شوية ديال الفريز مع البنان والليمون اللي عصرت. راه كيجي هاد الضناب هذا كيجي بنين ولذيذ بزاف. صافي غادي نكوب الكمية ديال الليمون اللي عندي. بالنسبة لليمون يعني على حسب كل واحد واستطاعه تاع الليمون اللي غادي يقدر يدير. وغادي نزيد هنايا خيزو وديك البطاطا وحده مع الماء ديالهم صافي. وغندير واحد 4 ديال الفريزات وجوج ديال البنانات. بالنسبة لل dessert يعني كان اي حاجة عندكم في الدار تقدروا ديروا تفاح، تقدروا ديروا اي فاكهة عندكم تقدروا ديروها، غير هو البنان تيجي يعني le goût ديالو زوين بزاف بالبنان. وهنايا غندير واحد المعلقة ديال سنيده صافي، وغنطحن العصير ديالي. ها نتوما كتشوفوا، شوفوا ضناب كيف جا البنات، جا صراحة لذيذ بزاف وحسن بزاف من اللي كيتباع على برا. كانت يعني احسن حاجة اننا نصاوبوا كلشي في دارنا، يعني كنعرفوا شنو كناكلوا، شي حاجة اللي هي صحية كنوكلوها لوليداتنا وكيستافدوا منها، وبثمن كطيح اقتصادية على العصير اللي كنشريو. وهذا الشيء اللي كاين. شوفوا البنات كيفاش جا، يعني جا بنين ولذيذ والمنظر ديالو حتى هو زوين. وكنتمنى يعجبكم الفيديو. شكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم. شكرا على التعاليق ديالكم الزوينة ديال شي بنات صيفطوا لي في الفيديو اللي داز. كنقول لكم شكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم. وفيديو جديد ان شاء الله. تبقاو على خير، بسلامه عليكم.